قال النبي صلى الله عليه وسلم لأم سلمة أن نساء الدنيا أفضل من نساء الجنة. قالت له: يا رسول الله، الآن أصبح السؤال الثاني ليس عن الحور العين ونساء الدنيا، أصبح سؤال عند أم سلمة في مشكلة هي عايشتها. قالت: يا رسول الله، عندي سؤال. المرأة في الدنيا تتزوج الرجل الصالح فيموت عنها شهيد، ثم تتزوج رجل صالح بعده فيموت عنها شهيدا. الأول ما طلقها، والثاني ما طلقها، ثم تتزوج آخر فيموت شهيدا، وما طلقها أحد، ثم تلحق بهم، فلأيهم تكون؟ طبعا صار عندها 3 أزواج وهي واحدة. من يأخذها، الأول أو الثاني أو الثالث؟ ايش رأيكم أنتم يا شباب؟ أول واحد أو آخر واحد أو الوسط؟ ايش رأيكم؟ قال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: يجمع لها أزواجها يوم القيامة. تعالي يا فلان، هذا فلان وهذا فلان وهذا فلان، اختاري اللي تحبي منهم خذيه، بس واحد. فتختار أحسنهم خلقا، لأن الخلق ميدان التنافس يوم القيامة. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: وأنا ضامن ببيت في أعلى الجنة لمن حسنت أخلاقه. يبقى سؤال جانبي: لماذا أم سلمة تطرح هذا السؤال على النبي صلى الله عليه وسلم؟ لم تطرح السؤال عائشة ليه ولا حفصة؟ ليش أم سلمة؟ قالوا: لأن أم سلمة رضي الله عنها كان بينها وبين زوجها عهد قبل موته، كانت تحبه ويحبها وهاجرا، ولما وصلت المدينة مؤمنة مهاجرة مع زوجها أبو سلمة لحقت به. طبعا هاجر هو قبلها وهي جاءت بعده، لحقت به، ولما التقيا تعاهدا. قال لها: يا أم سلمة، إذا أنا مت قبلك فلا تتزوج حتى تكوني زوجتي في الجنة، وإذا أنت مت قبلي فلا أتزوج حتى أكون زوجك في الجنة. فلما مات أبو سلمة صار مشكلة عند أم سلمة، عندها عهد وهي تحبه. جاءها رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد موت زوجها أبو سلمة وقال: يا أم سلمة، عظم الله أجرك في أبي سلمة، قولي: إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم آجرني في مصيبتي واخلفني خيرا منها. فلما قال: واخلفني خيرا منها، ردت فورا قبل أن تقول ما قال لها. قالت: يا رسول الله، ومن هو خير من أبي سلمة؟ غير موجود، ما في أحد أحسن من أبو سلمة. قال: يا أم سلمة، رحمك الله، قولي، أنت قولي بس، ما عليك. قالت: إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجرني مصيبتي، ولم تقل واخلفني خيرا منه. قال: يا أم سلمة، قولي اللهم اخلفني خيرا منها. قالت: يا رسول الله، ومن هو خير من أبي سلمة؟ مقتنعة أنه لا يوجد رجل أحسن من أبي سلمة. فقال لها الثالثة: قولي. فقالت في المرة الثالثة: واخلفني خيرا منها. ومضت العدة، وخرجت أم سلمة من العدة، وجاء الخطاب. والخطاب مو ناس عاديين، كبار الصحابة. خطبها عثمان بن عفان، قالت لا. خطبها عمر، لا. وجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطبها بعد أصحابه، بعد ما خطبوها الناس ورفضتهم، جاء الرسول صلى الله عليه وسلم يخطبها. الناس تخطبها لدينها وقوتها، لأنها جاهدت حتى هاجرت،
حتى أن ولدها سلمة كادت يدها أن تكسر، وتركت يعني مالها وبيتها وكل شيء من أجل الله ورسوله. سلمة مجاهدة. فلما جاء الرسول صلى الله عليه وسلم يخطبها قالت: يا رسول الله لا، ما أستطيع. رفضت. الرسول يخطبها وترفض. تذكرت العهد: إذا أنا مت لا تتزوج. لكن بعد ذلك نسيت أنها دعت: تخلفني خيرا منها، واستجاب الله الدعاء، وسيخلفها الله خيرا من أبي سلمة. لكن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يستعجل، يسألها المبرر: لما؟ ليش ترفضيني؟ قالت: لثلاثة أسباب. رفضت الخطبة، رفضت الموافقة على الزواج منك يا رسول الله لثلاث أسباب. ما هي؟ هات. هل هي فعلا مقنعة أم لا؟ قالت: يا رسول الله إنك رجل متزوج، شوف الغيرة، وعندك حريم، ومنهن الصغيرات مثل عائشة وحفصة وميمونة رضي الله عنها، وأنا امرأة غيور ما أتحمل، وأخشى إن تزوجتك أن تأخذني الغيرة فأتكلم فأخرج عن الإسلام. قلت: أحسن نبعد. هذا العذر الأول. طيب الثاني يا رسول الله أنا امرأة كبيرة في السن، وقتها في الأربعينات أو الخمسينات، وأنت رجل عندك صغيرات، فأنا كبيرة أيضا، لو تأخذ صغيرة أحسن مني. طيب الثالث أنا امرأة عندي أولاد، ما أدري أنشغل مع أولادي أربيهم أو أنشغل معك.